كنت بالحبس. وين كنت؟ العلاقة دي لازم تنتهي فورا. معقولة يعني بنت أبو طلال تكون غيرانة؟ دينا يا سوق الحرير. شحادة عبد الله بن عمر الحرايري. أنا بدي أولادي، هلا بدي أولادي. سوق الحرير بالحلقة الأخيرة الأربعاء 10:30 المساء على LBCI.